وجيتكم بال roulé اللي البارح سقسيتكم قلت لكم طلعوا به محشي، وواحد فيكم ما طلعها، واحد فيكم ربح خاتم سليمان. تفضلوا معايا تبعوا به تكتشفوا معايا السر. شوفوا عندكم blanc de poulet، صدرة دجاج ولا زوز صدورة، كل واحد يدير حسب عدد افراد العائلة تاعو. انا الكمية دي درت زوز صدورة دجاج ولا واحد ونص je pense، دارت لي الكمية دوكا les 3 boudins. ترحيوه مع واه، مع شوية معدنوس، شوية بصل، شوية توم، شوية تاع توابل، ملح، فلفل اكحل، فلفل عكري، شوية قزبر. تحبوا ديروا توابل الدجاج ديروا، تبلوا بالتوابل اللي نتوما، شوية كركم، شوية فلفل عكري، تبلوه très bien. و bien sûr باه يترحلنا مليح نزيدوا له مغرف تاع موتارد ومغرف كبيرة تاع زبدة ولا شوية زيت. نحشيوه بالخضر دوما الجميلة بالالوان دوما، كل ما كاين من الداخل، la viande hachée، لا سلق، لا واحد فيكم طلعها محشي بالخضره. وش هي الخضرة ديك اللي شفتوها؟ سناريه، جريوات، فلفل حلو، زيتون مقطع، تقطعوهم كل صغار خلاه، petits dés صغار خلاه، نخلطوه مع فخوماج. ديروا الفراميج اللي تحبوها كل. انا درت portion و fromage هذاك à tartiner هذاك، ودرت هذاك اللي فيه les herbes، هذاك اللي فيه الثوم والتوابل و voilà. ودرك نوجدوا les roulés تاعنا، نجيبوا ال papier cuisson نحطوا فيه شوية زيت باش ما يلصقلناش. نحطوا انا داك الدجاج اللي درنا، اللي شوفوا اللي رحيته، تحصلت على ثلاثة كويرات. تحبوا ديروا دوكا صغار خلاه، les roulés صغار صغيرونين خلاه، تحبوا ديروهم اقل من ندم ديروا اديه الحرية ترجع، تحبوا ديروا واحد هكا واحد بركة ويكون شوية كبير كيما حبيتوا، d'accord. انا حبيتهم كيما هكا باش يجيوني ثلاثة متساويين، درت ثلاثة كرات حليتهم بشكل هكا مستطيل شوية. حطيت الخليط تاعي داك الخضرة اللي مخلطه بالفخوماج، تقدروا الفخوماج تاعكم كان يكون انا داك اللي فيه les herbes، تقدروا كي يكون ما فيه حتى شيء تحطوا شوية فلفل اكحل برك معاهم، ما نحطوش الملح من الداخل parce que ال fromage déjà مالح. نحشيهم ونروليوهم بالطريقة اللي شفتوها هذيك، سهلة خلاص، دوروا هكا، يعني c'est vraiment facile وواضحة جدا في الفيديو. نجيبوا درك نجيبوا مقلة ولا ادي البرمة اللي طيبت فيها، قليت فيها بعد غسلتها وطيبت فيها parce que كبيرة وتهز. شوفوا الله يبارك شوية كبار، donc عاديك ترجع لكم الحرية، ترجع لكم انتم يعني في الحجم تاع ال roulé تاعكم. وتشحروهم في شوية زيت هكا ياخذوا لون على الجوانب بكل، سيسوهم. Bien sûr ما تنساوش باش نحطوهم في شوية فرينه قبل ما نحمروهم كيما هكا، قبل ما نقليوهم ونحيوهم. انا زدت هنا هذوما التانيين والثالثة وقاعد يتشحر entre-temps. Donc بعد ما كملتهم الكل نجيبوا العمارة تاعنا نحطوا فيها شوية زيت، طرف تاع الزبده، نص بصله، زوج سنات تاع توم، تزيدوا لها تحطوا لها champignons، تحبوا تزيدوا معاه الزيتون من بعد انتم احرار. انا هنا حبيت une crème هكا، حبيت champignons la crème، sauce champignons crème، حطيت هذاك الشامبينيون، ملح، فلفل اكحل، بس خليته vraiment يدبال خلاه يتقلى très très bien. من بعد حطيت عليه les boudins هذوك parce que ماهمش طيبين يا جماعة، دما او اخضر من الداخل، والخضره ديك والخضره خضرة، كل خضرة يعني vraiment تقصوها خضرة، تجبدوها من الفريغو تقصوها. شفتوا قد ما ساهل. وحطيت عليه هذيك les boudins تاعي، بعديك حطيت عليهم مسخون مرقت البرمة تاعي على الجنب كيما شفتوا. وهنا ما تدوروش ياسر les roulés تاعكم، non، خليوه جهة واحدة يطيب على جهة اللي من تحت، نعاود نزيد ندورو هكا على وجهه une autre، يعني على الجهة الثانية يزيد يتكتك شوية، تكون la sauce تاعي اختارت لي، يكونوا الدجاج تاعي bien sûr يكون طاب déjà ما فيهش روح. وكاينه حاجة تاني في التوابل تاع الدجاج ما تنساوهاش، شوية زنجبيل مع التوابل هذوك اللي ذكرناهم تفكرتوا. Voilà، زنجبيل مليح ياسر في الدجاج. Voilà، donc هنايا طابو، c'est bon، la sauce تاعي حسيتها عقادت هكا وكيما تشوفوا فيها تهبل تهبل. نحيتهم les roulés تاعي، حطيتهم صفيتهم على جنب باش نقصوهم des rondelles. و la sauce تاعي هنا زدت لها تزيدوا une brique ولا deux تاع كريم، تقدروا ديروا crème fraîche، ديروا انا هنا درت crème liquide، ديروا 12 ولا 18 matière grasse، ديروا اي نوع تاع كريمة انتم تحبوه وبنين وانتم مولفين تخدموا به. Donc voilà، وتخليوها bien sûr هذيك la sauce تاعكم هكا تتقال شوية هكا وتختار. وهنا نروحو نوجدو، c'est bon، ال plat تاعي واجد presque، نقصوهم bien sûr، قصوهم تحبوا ديروهم مايلين. شوفوا الله يبارك، شوفوا الخضرة كيف ما c'est très très bon، très très beau تاني، وفيه الخضرة كل، و c'est vraiment riche en goût. وحاجه واحدة اخرى تاني حتى les enfants يحبوهم، لكن عندكم دراري ما يحبوش الخضرة، c'est très très bon، تعجبهم sûr. Donc. ونحطوهم كيما هكا في l'assiette، ونجيبو نسقيو هذيك la sauce هكا، نحطوها داير ساير. وهذا مكان، هذا هو ال plat تاعنا، يهبل. طيبوه للضياف، تاكومبانيوه مع شوية روز تاني ابيض aussi faisable، يجي très très bien. تحطوا شوية citron، نرشقوا شوية citron. وما ننساوش bien sûr، بعد ما نكملوا la sauce، نكملوا الحطه تاعنا تاع الصحن، طبق التقديم، لازم نزيدوا الرشه الاسطورية تاع المعدنوس. voilà، نحطوا شوية معدنوس من الفوق ونقدموه. وهذا هو ال plat اليوم. ان شاء الله يعجبكم، سهل خلاه والمدة تاعو قصيرة خلاه اللي توجد، vraiment ça prend pas du temps خلاه، ديروه في ساعه. voilà، ديروا مع شوية سلطه، انا درت مع شوية كسره رخسيس. تقدروا تاني تقدموه مع الروز aussi، اللي هو الارز في مناطق اخرى. donc هذه، شوفوا الله يبارك كيف ما هي يدوب، الدجاج يدوب، الخضرة fondante، ال fromage دايب، الشامبينيون دايب، وانا قلبي دب معاه. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله تجربوها la recette يا جماعه. دبروا ريسانكم، نحبكم تجربوها وتكتبوا لي قد ما بنينه وقد ما تمتعتوا بها surtout. نقول لكم تبقاو على خير ونتلاقاو ان شاء الله في recette جديده. ايا bye bye.